صاعد على المايك رب الجواكر حمود سند الحلة. يجيكم انا هذا الطيج ابن الطيج من البداية محمود سالم بدياله اخته نشتها وعلي هذا صوته خاف. ولك عم حسوني كان يروح يلطش ويرجع يعرف حبيبته يمي، الله شاهد، غير كلام حلقي ما فاتحه. وهذا حسابه، وين ما اشوفه قلت له بالنعال. مو قلت لك بالليل لا تتفاعل ابن الجحبل. المهم هذا مايك. من بطل هذا الحلي اثنين. عاشق الاختلاف شد ابن اخو بوليات. هاي المهم يا عمر، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، هو نايم keyboard، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، هنا قام يعلق بالجمع، 11، 12، 13، 14، 15، 16، هنا هو يعلق ابن الطيز، هنا بصم عود خرط ومساحة ابن النيش، 18، 19، 20، 21، هنا كسرت أمه أنيجها والله. تشاو، كان على المايك سند.